مروة، بدي أسألك شو هي أصعب لهجة عربية برأيك؟ المغربية، بحسهم عم بيغنوا هني عم يحكوا. غلط. أصعب لهجة عربية برأيك؟ الجزائرية، لأنه بدي pause بين الكلمة والكلمة حتى أفهم. غلط. شو هي أصعب لهجة عربية برأيك؟ اليمنية، عادك، قدك، بعدك. غلط. مرحبا، بدي أسألك شو هي أصعب لهجة عربية برأيك؟ ما بعرف الباقيين، بس اللبناني ما بعرف. أصعب لهجة عربية برأيك؟ تونسية، اسمه اللغز. غلط. الموريتانية، ما بفهم عليهم ولا كلمة. غلط. أصعب لهجة عربية برأيك؟ العمانية. غلط، ما حدا فاهم على حدا. بعد ما لفينا الوطن العربي لهجة لهجة، طلع إنه أصعب لهجة عربية رسمياً هي الفلسطينية، والدليل إنه صار لهم 561 يوم عم يحكوا وينادوا وما حدا عم يفهم عليهم. الله ينصرهم ويفرج عنهم ويسامحنا، يسامحنا كتير.